هنا حنديرو واحد الفطائر نديروهم مع شوربة. alors واش عندنا هنا؟ عندنا كاس كبير تاع ما دافي، مغرفه سكر، مغرفه فرينه، نخلطوهم يذوبوا. نزيدو كاس تاع اتاي تاع زيت، ومن بعد نكتب لكم مقادير بالغرام وبالميزان شحال درنا. نخلطوهم. alors واش قلنا؟ قلنا كاس كبير ما دافي، مغرفه خميره تاع خبز ومغرفه سكر وكاس اتاي تاع زيت. الفرينة هنا نديرو ونشوفو شحال تاخذ لنا. alors كي نديرو الفرينة نديرو عليها المغرفه تاع الملح. هذه ما تشقاوش، ما تخلطوش كاع بيدكم، غير ب la spatule. الفرينة كما نقول لكم دائما خلو طرية العجينة تاعنا تاع les salés تاع الاخر، خلوها تتلاصق هكذا. انا نكيل بهذا دوك نشوفوا شحال خدات الماء. هنا واش نديرو؟ العفسة اللي قلت لكم عليها تاع تخبطوا، قلنا هذه تعوض العجين وتدخل الهواء. هنا خبطوها شوية قبل ما نكملوا نشوها بالفرينه هكذا. voilà هنا زدت لها الكاس الرابع، وشوفوا خلوها تتلصق كيما دائما نقول لكم، ها خلوها تتلصق خاطر ديما مانيش حنعمروها من الداخل، نحطوا الحشو غير من الفوق. alors خلوها دوكا تخمر المرة الاولى. هنا العجينة تاعي خمرت ديغازيتها، دوكا la deuxième fois كيف تخمر تقبل نفورميوها des boules. هنا ديروا الزيت parce que العجينة طرية بزاف، impossible تخدموا بها في يديكم هكذا. نديروا des boulettes هكذا صغار، كم خبيزات صغار تاع شوربة، ونحطوها في البلاطو ونحطوها هكذا، وخلوا l'espace بيناتهم parce que راح نحبطوها شوية. هنا شوفوا tellement العجينة طرية، هاي ليك تحبط وحدها، حطوها شوية برك هكذا، حطوها غير شوية هكذا. هنا نديروا لها غير فلفل حلو وطوماطيش قطعوهم صغار وشوية fromage râpé من فوق ولا fromage blanc. هذا ال fromage blanc باش يولي لكم هكذا جاري، ديروا له شوية زيت وشوية حليب وخلطوه بال fouet والفرشيطه حتى يولي جاري هكذا. هذا ما كان ما يسحق ولا دجاج لا viande hachée لا والو. ونعاودو نخلوهم يخمروا très très bien، ما ندخلوهمش ال four direct parce que ما يطلعوش، خلوهم يخمروا très très bien ومن بعد ندخلوهم ال four. هاوليك تاع الفلفل الطوماطيش اللي درناهم، شوفوا كيفاش طايين. هادو تاع الفلفل الطوماطيش وهادو الحبات اللي تحت درتهم وهادو درتهم بال thon، هادو غير الخبيزات اللي درناهم.